كذبه بيضة. لا لا، مو اسوي سحر، بس سحر ابيض، اريد يحبني. ماكو بعض ذول الروحانيين مثلا تقول له يا مو هذا حرام، يقول لا، مو هذول راح يتفرقون، اسوي لهم محبة. هو يسوي لهم سحر جاي، بس سحر ابيض. شنو سحر ابيض؟ شنو سحر ابيض؟ هو سحر، سحر ابيض شنو؟ هو سحر، سحر ابيض شنو؟ لا لا، نسوي لهم محبة، محبة شنو؟ هو لو على اي حال اقول هاي حيل ابليس. رب العالمين ما يقبل التبعيض، يعني يسمع اغاني ويقرا قران. واحد قال لي والله صوتك يعني يا اخي انت صوتك حلو كلش بالقران. قال لهم حتى بالاغاني هم صوته حلو. حتى بالاغاني هم من اغني هم صوته حلو. هذا تبعيض، يعني هو متدين من لون وفاسق بلون ثاني. هذا حيل، هاي حيل، هاي ما تمشي، هاي ما.